خلي شوي تبين طيزك. خلص رامي بلا هالحكي. لك قصدي يعني تبيني كلك. ما ببل. طب ما عندي مجال، والله العظيم ما عندي مجال. حاولي حاولي. ما في، هاي غسالة وهي داخل المطبخ هون. حطيه بالزاوية، بهديك الزاوية هيك، بهديك الزاوية هيك. يعني ليش انا هيك رامي؟ انا ما بطلع هيك، ما بحب هيك شيء على ال live، طلع طيز وهيك حكيات، ما بحب يا رامي، ما بحب. والله معك حق، بعطيكي طيارة. طيب بعطيكي طيارة. بحب. معلش يا رامي، إذا بدك تلعب معي نكون مبسوطين سوا وراضيين، ما بدي هيك شيء يعني. ها؟ يلا دي لازم نكون محترمين خيو. هلا يا الغسالة صنح خيسي أكيد كلاسينك مقلبة. شرط. أنا ورد، كلمي ورد. بس يفتح بصير راسي، okay؟ بس يفتح حسابي بصير راسي. أنا يحكي ورد. شرط يحكي ورد. يا حفوظان الله. شرط ريحتي ورد، أنا ريحتي ورد شرط.